هذه هي معلقه يا محانا، زوج تاع les hamburgers. لا، الاولى demandيت واحد normal، كان واحد فيها، الحمد لله يا ربي، واحد فيها دجاج وهذاك الصوالح وكلشي، انا ما بغيتش. واحد اخر عجبني، واحد جاي كي شغل pain تاعه جاي كي شغل noir. قلت له كاين؟ قال لي لا ما كانش. demandيت هذاك ومن بعد كي قال لي ما كانش قلت له عطيني واحد كلاسيك. عطاني واحد كلاسيك ومن بعد قلت انا غادي واحد كلاسيك ما غادي يدير لي والو، فاهم نعسك كيف انا واحد عمي راه تاع كرشه، راك فاهم. Alors demandيت هذا فاي فيه fromage fumé، حاجة اللي نبغيها انا، فيه des plein trucs، واحد الصوص مش عارف هي صوص منه، راك تعرف هادو les fast-food هادو. En tout cas شابين ملاح bien. هذه هي. Bon les DZ، هذا هو. نقصر معاك، رانا نقصر، راك تعرف رانا toujours في العقيد لطفي. OK، donc دروك نديرو فيها قهوه، هذا وين الانسان يريح، يدير فيها قهوه، يرد راسه شويه، ايوا ومن بعد نعطوها حبه حبه الى المنزل. هذه هي les DZ. راها الخمسة غير عشرة وال train يروح 5:10. Je sais pas لا نلحق لا ما نلحقش، sinon في خاطري لا ما كانش نروح طاكسيات. انا قالع غير في taxi foot، قدمني غير شويه. سميشو. ماشي اللي تالي في première. واه quelle vitesse! هادو واعرين، هادو خيان، هادو تاع التليفونات، والله لا واعرين. Faut faire très attention. كاش taxi numéro سوريا. والله ما كان طاكسي ما يقعدني الوقت، مش عارف. دورو منا ما نقصو، يا راه مانيش. Hop là، ها محطة القطار، راني نيشان كركوب. يا خويا يا خويا، طبعا تجي نيشان، مش عارف. من هنايا عقباكي وانا يا خويا يا محاينك طلعوا. واش طلع قداه؟ ليها كنت كاع ليها تحت. ولد عمي لا ربو اميرة يتمشى اخويا، غادي يجي نيشان. شوف شوف شوف، راه عطيتها راحت، والله عطيتها يا محاينك. خاطر هذا sinon نقعد هنا، sinon راني بعيد هنا، راك فاهم. نقعد في ال train تاع الطاكسيات، كاين طاكسيات تاع السبعة تاع اللي كاين، sinon كاين تاع بشار ثاني. هذا هو، واحد يدخل يريح، يفهم خاطر تتويشه، ي reposer شوية، راك فاهم. راها الساعة راها 5 مجبدة، عندي 10 minutes، زعما تقدني 10 دقايق وحال، زعما 5:10 يطلع ال train. غادي نزيد لها شوية في la vitesse، راك فاهم. شوف deux chevaux، شوف شحال des chevaux. او خلوض، ها شوف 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 deux chevaux، شوف يا mon frère. رانا عند la gare. شحال deux chevaux وضر والديها، فيها نغمة spéciale، لصقه لصقه، فيها نغمة فيها رشقه شابه. شقلي هذيك العفسة هذيك تاع حيه مضيقه، راك فاهم. شوف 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 شوف، با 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 يا mon frère. دوراسه تبغي تنقلب، فكرني تاع لي في ناس، هذيك تاع لي في ناس، هذيك la sœur، هذيك اللي سوق في ناس. طالع غير داك الدرج ليا، ايوا نكونوا هاني، راك فاهم. انا غير دوك الدروج اللي هي رانا في la gare، راها 5:02. الحق c'est bon، راني سوا سوا بالمساك راها. Enfin وعلاه الرياضة مليحة صاحبي، الرياضة مليحة parce que تبوجي. فين راني قاعد تمسودي ديال على المغني، انا وصلش فاهم، ما نتمشاش vite فيه. هاي فلسطين ظالمه ومظلومه والله. راني نيشان 5:05. اميرو شي زعاق. 5:10، 5:05. والله الرياضة مليحة، الرياضة تمشي خفيف راك فاهم. دوك ندخلو normalement la gare قديمة. هذا ال train مرض، هذا زعما vol Paris Oran normal. هذاك واحد دير واحد الساعة ونحبس كاع فيلاشات كاع يحبسهم. الاخر تاع 3:50 يروح 5 نحبس غير في عين برد ليلات je pense. وهذا حبس ليلات واحد فيلاشات كاع ما نعرفهمش، حبس كاع في الدواوير. 5:05 تقريبا، 5 دقائق، خمسة وربع دقائق نلحقوا بإذن الله la gare. هيا bye bye Oran، bye bye. غدوة بالك، غدوة c'est pas sûr، غدوة إن شاء الله بإذن الله في بالي راني مولي، c'est pas sûr غير confirmer لي سير لا ولينا نزيد نقصر معاكم غدوة، sinon نتلقاونا في مدينة سيدي بلعباس. السلام عليكم. بلعباس اخي، بلعباس محمد. 5:10. هذا تاع بوطي بوطي وحده راك فاهم، تاع البابور. هذا هو تاع بلعباس. السلام عليكم. بلعباس اخي. هذا كان العاصمة Alger la Blanche، فعشناك. تاع بلعباس. خاوي مني مني نني نني عم يغني. شنو نديري؟ مش عارف والله. هاي 5:10. هذا كيطلع باقي 3 دقايق زيد نيشان. اوفر. لا والو يكون مريحين، انا جاي انا غادي بالحمد. السبعة غير عشرين. ترى هذا مرض والله، راه خاوي. شوف شكرا، شو كيبوطي، شوف شو كيبوطي انت هذا، شوف شوف تستاهل فينا الاكورديون فاهم. كركو فيه غير المهابيل والله العظيم. ويحبس كاع الفيلاجات، كاع الفيلاجات دواوير. يا راني نقول لك يمرضك. vol Paris Oran يدير زوج سوايع. هاي راه ظلام الظلمة، batterie غادي طيح لي. ما تسحبوش مني تاني كريدي زاد مازال لا ما ريبونديتش على خوتي في les commentaires. في خاطري بالسياسة كريح يا خويا، وصلي صلاتي يا خويا. نديرو فيها tisane نقصرو مع les DZ. OK les DZ كاملين هذوك تاع les hamburgers. مازال صاير شبعان ما نتعشاش. راهي تعشيت الصباح، فطرت هذوك الكفاية وهذيك الناس اللي كيسموها وهذوك les hamburgers دهموني. رانا عند هذيك فتنا عليها dommage ما وريتها لكمش. ديك كليمونتين كاين هنا. صاي كي نشوف هذيك الكليمونتين نعرف بلي قربت بالعباس. شو كيبوطي شو كيبوطي با با فيلم تاع خوف يا معلم، film d'horreur. 7 2 سوايع قلت لكم vol Paris Oran، والله 2 heures كره حياتي في هذا ال train. 2 سوايع والله لا vol Paris Oran direct. البرد تراكتور راك فاهم directeur. خلوا لي DZ زيستافا با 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 با. هذه كل ما نفوت نقعد نشوف فيها، اللهم بارك ما شاء الله. 1980 زيستافا تفكرني بأحمد زرقي هذه، الله يرحمه ويوسع عليه. با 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 با. شوف يا mon frère، شوف شوف الهند القديم يا صاحبي. واخي كنت نهضر مع توفيق والله العظيم، قلت له raccroché نورها لي DZ à chaque fois كي نفوت منا كي نقدر بالطريق تاع la gare نسخل هذه سيستافا صباح وساليه كيف فت منا ما كانتش هنايا. بصح دروك لقيتها قلت والله غير نفيلمي هاكم نوريها لكم طريق la gare عقبال كي عياتني. او les DZ هذه j'espère que عجبوكم هذه القصره من قصرتوا معنا في مدينة وهران شوية من مدينة سيدي بلعباس. هذه قصره معانا راك فاهم، فوتوا معايا كاع la journée. نسلم عليكم كاع ونقول لكم دمتم في رعاية الله وحفظه، وفي فيديو واحد اخرى ان شاء الله. السلام عليكم والله يعطيكم الصحة على les commentaires.